الحمد لله الذي وفقنا أن نحضر ونجلس في هذا المجلس، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي العربي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا رئيس الحفلة، رئيس مدرسة الأمة مهشبور، وأمين التعليم ومشرف السكن، والأساتذة الأعزاء، وإخواتي الطلبة، أحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله.